ايه؟ لحد دلوقتي مش فاهمه انت جايبني ليه النهارده من ساعه ما جيت وانت مشغول تليفونات. خير يا استاذ عبد الله، عايزني في ايه؟ ميرنا، انا عايزه ترجع زي الاول تاني، بلاش شغل الجد ده بقى، واستاذ عبد الله والشغل شغل، بلاش دراما. ينفع اسالك سؤال؟ يا ريت. عبد الله، لغايه امتى هتعمل نفسك مش فاهم؟ ميرنا، انا اكيد فاهم وفاهم كويس قوي، بس لازم اعمل نفسي مش فاهم علشان ما اخسركيش. صح، عندك حق. بص يا عبد الله، انا مقدره ردك وفاهمه كويس قوي. مش عارفه ليه اصلا اتجرأت واتكلمت معاك كده، يمكن عشان اكتشفت اني مش هينفع امثل عليك. بالظبط كده. انا عايزك تبقي عادي. مينفعش خلاص ابقى عادي. احنا كشفنا لبعض اللي بنحاول نداريه من زمان كده، بقى صعب قوي يا عبد الله. معلش انا بعتذر عن الشغل معاك. انت بتقولي ايه؟ اللي انت سمعته. ميرنا، خلاص يا عبد الله، مينفعش. يوه،